بص يا زوز الكلاب، هتأذي منها قوي كده ليه؟ في ايه؟ ازاي نعيش في الصحراء؟ ايه ده؟ ايه ده يا زوز؟ ايه ده؟ انا مرحبا. انا مرحبا. ايوه يا زوز، الناس اللي جاهزه ونازله. لا انا النهارده لازم نبقى جاهزين قوي، عشان النهارده يا جماعه اهم واخطر فيديو انا عملته في حياتي. فكره النهارده هتبقى فكره تحفه وهتعجبكم كلكم ان شاء الله. ان شاء الله، والله نفسي جايه تعجبنا لا وتبقى دي مميزه المره دي. فكره النهارده بقى مختلفه ومميزه وكل حاجه تحفه. قوم بقى كده، قوم تعال قربي، تعال خلاصي. قول لهم فكره النهارده حلوه وهتعجبكم. احنا محتاجين مترجم يترجم لهم عشان الدنيا بايظه خالص هنا. بس طبعا زي ما احنا متعودين قبل ما نبدا الفيديو واحكي لكم النهارده القصه او الفكره هتبقى عن ايه، هنعمل اللي احنا بنعمله على طول. يلا هنعد من 1 لحد 3 ونفكر الفيديو ده ايه لايكات. يلا 1 2 3 لايك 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 لايك. قول لهم وحشتونا، بنحبكم قوي. بصوا بقى يا جماعه، النهارده احنا هنعمل فكره خطيره وجميله، يمكن لسه اول مره يسمعوها دلوقتي وانا اقولها لهم عشان انا ايه هعملها لهم فجاه. النهارده يا جماعه قررت ان احنا هناخد بعضنا كده كلنا وجهزت كل حاجه وهنعيش يوم كامل في الصحراء وهننام هناك. ايه صحرت ايه في الجو التلج ده يا زوز؟ يا باشا هو خلاص هي ضربت في دماغي. يابا هنروح العيال هناك. اصلا تعبانه وبالكح وانا تعبانه، هتودينا صحراء ازاي ما كده؟ تقلقيش بقى، وانا مظبط الدنيا وجبت البطاطين والخيم بتاعتنا وكل حاجه. وطبعا يا جماعه الفكره النهارده هتبقى فكره مختلفه وجميله، وان شاء الله اليوم يبقى حلو. بس اهم حاجه طبعا اللي لسه ما اشتركش ينزل يشترك دلوقتي، واللي ما صلاش على النبي يصلي على النبي في الكومنتات. ويلا بينا نبدا يومنا النهارده، عشان لسه هنروح مكان نشتري منه الطلبات اللي احنا محتاجينها لليوم بتاعنا. تمام. وهتبقوا معانا طبعا. هيا يا زوز هنعمل ايه؟ دلوقتي احنا وصلنا بعد ما حطينا طبعا كل حاجه في العربيه وكل حاجاتنا اللي احنا هنحتاجها هناك. بس طبعا جايين كارفور عشان نشتري بقى شويه حاجات ميه وبيبسي وشوكولاتات طب وحاجات. ما تقولناش نجيب ايه وما نجيبش ايه؟ لا يا باشا النهارده يلا. هاتوا اللي انتوا عايزينه عشان اليوم أيوة طويل لسه كده. وهنبات هناك وهننام وهيبقى الموضوع كبير. طب يلا يلا. تعالى بقى، يلا تعالى يلا اجري اجري. ايه ده عايز هنجيب هو من ايه؟ اولها كده؟ بص زين. ده ايه ده؟ وريني وريني. خفي منك. مارشميلو. يلا هنجيب له اول حاجه اشتريناها مارشميلو. تعالى بتعمل ايه هنا يا دوده؟ بتعمل ايه هنا؟ اشتري بقى ايه؟ الله. هنجيب اوريو. ايوه. ماشي خد يلا. قولي انت نفسك في ايه ولا عايزه ما ايه؟ انا ببص على فكره، انا بصور كده بس عيني في حته تانية خالص. اه تعالي نجيب. هات لي مندولين بقى. اهي مندولين اهو يا ست، تمام. عشان بس ايه مش حارمك من حاجه اهو. تمام. تعالي قولي اللي انتوا عايزينه النهارده كله هنجيبه. وادي فريسكا اهو. ايوه هات لنا فريسكا. فريسكا اهو، فريسكا بكل الوانها وانواعها اهو. تمام. بتعمل ايه؟ مالك يا لوده؟ نجيب له ايه بقى؟ بسكويت ساده. انا بحب بيمبو ده. جبت كل الالوان. مين بيحب بيمبو ده يا جماعه؟ جميل بحبه قوي. اهو. تعالي بقى نجيب شيبسي وحاجات. ما احنا جبنا يابا مارشميلو. يلا يا زين. بص زين، حطه عند بابا، حطه عند بابا. اجري اجري. حطه عند بابا. حطه. بص بقى احنا هنجيب شيبسي. شيبسي اهو. لا مش كله، واحد جبنه متبله. واحد بس؟ شكل. واحد شطه انا عايزه وليمون. كباب، انا عايزه كباب. بصوا يا جماعه، انتوا بتحبوا بالفراوله ولا بتحبوا بالخوخ؟ انتوا بتحبوا الزبادو بانهي طعم عشان نجيب برضه؟ انا عايزه فراوله. طب ما انا جبت فراوله اهو وادي خوخ اهو. يلا جبت الاثنين. بصي احنا كده اليوم طويل جدا معانا. احنا هنفضل نشتري كل حاجه ونجهزها ونروح على العربيه. خليكم معانا بقى بعد ما نشتري الحاجه ونحاسب. يلا. حلوه. تاني. يلا اهو. بس احنا مش هنقضي النهارده لعب يعني لازم يلا نشتري اليوم هيخلص، الحاجات. احنا عايزين يلا. ايه؟ بصي احنا جبنا كل الحاجه اللي احنا هنحتاجها النهارده أيوة. في يومنا عشان ما نعطلش على اي حاجه. بص بقى يا جماعه، انا النهارده عامل لكم مفاجاه جميله جدا جدا جدا. على إيه؟ فكره اليوم ده مش هنقضيه لوحدنا. مين معانا؟ في عيله انتوا بتحبوها جدا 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 وناس انتوا بتحبوهم قوي هيجوا يعيشوا معانا النهارده اليوم كله لحد بجد؟ اخره. وهتبقى ايه يوم انت ما جميل. قلتليش ليه يا زوزي طيب؟ ما انا مش عايز اقول لحد مين، انا عايز بس صحابنا اللي بيحبونا يتوقعوا في الكومنتات عيله مين اللي هتبقى معانا النهارده عشان يقضوا معانا اليوم. تعالى خد. هو بيعمل ايه ده؟ بس تعالى بص تعالى بص يلا. لهم حبايبي يلا بينا عشان نقضي اليوم النهارده. نركب العربيه ونروح على الصحراء. يلا بينا. طبعا احنا خلاص عرفنا مين خلاص، الموضوع خرج من ايدينا.
بقالنا كتير ما اتجمعناش في أيوة. فيديو، بس النهارده يبقى بصي يوم مختلف. بس وانا متحمس بصراحه. لا انا عن لا نفسي حاجه متحمس مختلفه بقى، بصراحة. واليوم أيوة هيبقى جداً. صعب كده انا بحب وحاجات الناس عارفه ان احنا بنحب المغامرات والحاجات اللي هي فيها حماس دي. صحراء وخيمه ثلاثة على اساس بص العيد. ادم وياد النهارده يخرجوها النهارده. ايوه عايزين كوره وزياد. بقى وهنكرمها. سهلوا. هنتخانق عمال من يعيط على دلوقتي على ده. الكوره. يلا امي بينا. بس انت العيال دي هتبقى لا انا ما تخافش، انا هامن عليهم. قلبهم جامد. انت عامل يجروا زين بص ايه طب وبعدين يعني يا زين؟ وزياد مش بيخافوا من اي حاجه، واصحابنا عارفين الموضوع ده. لما نشوف. يلا بينا بقى على العربيات عشان نوصل الصحراء دلوقتي يا بقول لك جماعه. انت قلت للناس بس ان اغنيه ادم هتنزل يوم 10/2 ولا ليه ادم فرحة رمضان؟ هننزل 10/2 عايز كل هتكسر اصحابي الدنيا يبقوا بإذن جاهزين الله. للموضوع ده عشان هنعمل عظمه. احنا اللي هننزل رمضان هنعمل اختلاف خلي بالكم اللي يكتب في الكومنتات فرحه رمضان هنظهر معانا في الكليب باذن الله. بجد. ده كده انا قايل اصلا. اي حد هيكتب في الكومنتات هنا فرحه رمضان هيظهر معانا في الكليب. يلا بقى عشان بينا. دول هيجننونا. يلا يلا ايه يا زوز يلا. هو في ايه هم عاملين قلق ليه في الصحراء اللي لا احنا هم فيها عشان دي؟ مكان جديد عليهم، بس احنا كده وصلنا. انت جايبنا زوز في المكان ده؟ هو ده المكان اللي ايه بقى نفس الموضوع؟ الكليب يا زوز. كل حاجه هنا خطر. ممكن والدنيا. بصوا يا جماعه، احنا هنا في صحراء ممكن نلاقي تعابين، كلاب، ممكن والله نلاقي انت ذئب، بتهزر يا ممكن زوز. اي حيوان خطر يطلع انت لنا مش في أي خايف وقت. على العيال ازاي اصلا في اللي احنا احنا فيه مأمنين ده؟ نفسنا وهنبقى ايه اللي جوه خلاك الخيم. انت جبت فكره الفيديو دي ازاي يا ابني؟ انت مجنون. ما هو احلى حاجه الجنان ده. احلى حاجه الجنان. بص انا كده كده مجهز اكلنا وكل حاجه والخيم وكل حاجه. هنخش جوه دلوقتي ويلا ننقل بقى الحاجه من العربيه. يلا بينا بجد عشان ده الليل هيجي علينا يا جماعه. الدنيا ضلمت اصلا. احلى يعني- حاجه هتضلم. كنت جبتنا بدري طيب. يلا بص يا جماعه، اوه يا حاجة ابني موجودة عيشه ده كامله. احنا هنبات بقى. امسك يلا. كل حاجه موجوده هنا. احنا هنستقر هنا. اصبروا بقى، راح اجيب الحاجه الثانيه واجي. هينفع يا كينج صاحبك اللي بيعملوا فينا؟ بجد لا انا مش عارف. طب كنت جيت لوحدي من غير العيال والله الجو برد. والجو برد وكل حاجه يعني. هنعيش هنا ازاي يوم كامل ولا هنعيش بص يا ادم مالك يا ادم في ايه؟ خايف ومتلج وكل حاجه. يلا يا عم. الليل هيليل. يا ابني انت مش ابني معاك ليه؟ اهم حاجه بص جايب الكرسي بتاعه اه يا والكرسي عيني بتاعه. والله ما قادر. يلا يا لونا. يقول لك مش قادر. شايله ايه يا صغننه؟ يا خرابي على الصغنن ده. يا تعالى كده عند بابا. يلا يابا افرد لنا الليله دي. احنا هنفتح الخيمه بقى. هنحط الحاجه دي فين طيب؟ طب لا افرش الفرشه الاول عشان عايزين نحط عليها الحاجة اللي الحاجه. فين. تعال نفرش دي نحط عليها الحاجه عشان نعمل الخيمه. يلا افرش. لا جيب بقى طوب عشان تثبتها. ماشي هي مش هتطير، هي حلوه. حط بقى. حط يلا حط كله عليها. الاجواء جامده. ايوه هتشوف حلوة عظمه قوي. النهارده. لا بس سيبك انت، هي تجربه جامده بصراحه يا جدعان. مختلفه مختلفه. بص بقى الخيمه. اوه جامده اوعى تقع. كده جامده قوي. ده كبيره قوي فعلا يا زوز. ايوه كبيره عشان تاخدنا كلنا. لا هتاخدنا من ناحيه هتاخدنا. يا ابن الذين احنا هنعيش فيها كلنا. الجو هوا قوي يا زوز. لا حلو حلو. اصبري بس احنا ايه نرتب حاجتنا. دي بتاعت الشاويه اهي، ودي هنا. ايوه ظبط القعده. ايوه جايبين يابا حاجات اهي. وبص جايبين كل الحاجات اهو. ولاد الذين جاي. بصوا، تعالي هنا كده بصي. هو احنا هنقعد هنا قد ايه في الليله اللي مش معديه دي؟ هنقعد 24 ساعه في الصحراء. وهننام. هو انتم مفكرين نيجي نقعد 5 دقايق ونمشي؟ واحنا جايبين ليله كامله اهي. الدنيا بالليل هتبقى يا مرعبة. باشا احنا هنقعد كل الليل لحد ما نطلع نخلص الليل كله مره واحده. انا مش عايز حد يقف، انا عايز كل واحد يعمل حاجه عشان الليل بيليل على. ايوه والله انت يا رايق. لا ده انا مدلع، انا مدلع. والله ده رايق ده انت يعني مش عارف. بصوا فاكهه. مش خايف. ما اعرفش ايه ده. والله انا خايف بس متحمس. ايه ده؟ هو هيكون حيوانات يا زوز؟ لا لا يا لا زوز. لا يا عم. لا يا زوز. لا والله. والله حيوانات متبلين ايه بنات. ده بنات؟ عشان نتشوي. ده احنا هنشوي يا جدعان بجد. انت بتعمل ايه؟ بتعمل ايه يا بص زوز؟ الباشا اللي قاعد ده. اوعى. باشا اهو عايز مارشميلو؟ اهي اهو حاضر اسكت. عشان ده مش هيسكت غير لما ياخد مارشميلو هيزهقنا. مش هيسكت فعلا. كله هياخد مارشميلو. يلا يلا ادم أيوة، خد. أنا عايز خد مارشميلو. مارشميلو. وزين ادي زين. خد واو انا بعشق المارشميلو. وانا خد اهو. ماما هتاخد وهجيبهولك. وانا
اهو بس خلاص ناخد واحده بس. كفايه بقى، هم هيفضلوا قاعدين كده يخلصوا على الحاجات والشوكولاتات واحنا احنا مش اللي هيقوم هنتعب. من جنب ما انت بسرعه الترابيزه. فاتح لهم السوبر ماركت. ما لازم ندلع نفسنا عشان اليوم النهارده طويل. جامد جدا بصراحه. بقول لك انا جايب ايه؟ قيم تانية اهي امم عشان كلنا بقى، دي مش هتكفينا ايوه مش كلنا. هتكفي حد اصلا. جامده قوي. هتكفينا كلنا عادي. ايوه بس نمشي تاخدنا فعلا. بس دي كبيره برضه. لا لا كبيره متهيألك. ما تخافش اصبر بس. واحده وبعد كده الثانيه. انا كده خلاص. تحفة. ايه ده؟ إيه ده؟ شكلهم حلو قوي. يا ابني ده ايه انت ده؟ عايزين وزياد. دول مش هم الادم وعيد هيقعدوا فين؟ يا عم ما هنا. لا دول مش هيخشوا جوه. بص ازاي. يعني انت خلاص هتاخد دي دي بتاعتي. وانت هتاخد دي. دي بتاعتي. خلاص احنا هننام هنا. احنا هننام هنا. بس ثواني وانا هنزل في الشارع. الحق لا بص زياد بتخانق عايز بتاعته. ما هي بتاعته. قول له بتاعتي. قول له بتاعتي. امال ايه؟ امشيه؟ لا دي بتاعتنا دي بتاعتنا. دي بتاعتنا. قول له بتاعتي انا. غيزوا يا ادم غيزوا غيزوا يا ادم غيزوا. لا لا لا. خلاص انتوا عمالين تضايقوه والله يا كينج. خلاص يا لهوي يا لهوي. يلا تعالى. خلاص تعالى. اهي. بس سيبه ولا. خلاص خش. وانا بقى بقول لكم وانا بقى. اطلع يا اياد. قول له اطلع. بتاعتي انا. ايه ده يا زوز؟ الكلب اتخض اصلا. أنا الكلب اصلا اتخض. لا زوز مش من اولها رعب كده يا زوز بقى. لا ده لسه احنا بنسخن بس دي البدايات. بص يابا خدوا بس روقوا على حالكم كده. خد موزايه. محتاج ازاي الصراحه. خد موزايه عشان الخضه دي بس. انا جايبه سكينه عشان تقشروا بيها البرتقال. عايز موز؟ طب بص قاعد جوه. قاعد جوه البيت قاعد جوه بتاعك. بقول لك يابا عايز موز. يلا اقف جوه البيت. احلى حاجه يا جماعه ان احنا في الصحراء. ترمي القشر في الصحراء. اه ما خلاص بقى براحتك. بالخيمه كلب. هنولع بقى. ايه ده هناكل؟ اهو هناكل. تعالوا بقى هنا كده. اهم حاجه في الليله دي الشوي ده اللي جايبني اصلا. ايوه يا زوز. ايوه زيزو. زوز انت متاكد انت هتعرف تولع الفحم؟ عيب عليك ده شغلتي الفحم ده. ما اظنش ان هي هتولع. هيجيب قش. زوز راح فين وسابنا هنا؟ اوعى يكون عامل فينا مقلب جايبها هنا وعامل فينا مقلب بالله عليك. وهنخلع واحد واحد وهنسيبكم في الصحراء. ما تهزريش. اوه زياد بيقول لك اوه. مجنون. ماشي. ده في بتولع في الارض. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ ايه الصوت ده؟ ايه سامعين الصوت اللي سامعه؟ ايوه في صوت. يا عم ما تخوفناش بقى. ما بقول لك ايه كينج هسيبكم واجري. اهو اهو. يا خرابي يا زوز بص الكلب جاي جاي علينا. من بعيد اهو. مشي. مشي كده والله. ايوه ماشي. بص أهو يا كلب بيهوى زوز عليه. الكلاب والله العظيم انا مرعوبه. تعالى هنا تعالى. الكلب بيهوى عليه. تعالى معانا. تعالى هات ايدك هات ايدك. يا عم ما تخافوش مفيش حاجه، ده اصوات تعالى عاديه. جنبنا يا اياد. اياد الشوز احنا بنقعد هنا. انزل تحت. خلاص بس. مشي. ربنا يستر والله تعدي على خير والله يا زوز. انا خايفه قوي يا زوز. هو انت جاي تقول لي خايف دلوقتي؟ يا عم انا هنا. ازاي نعيش في الصحراء؟ ما هو يا باشا احنا خلاص قعدنا مش هنروح، مفيش مروح. ننزل هنروح دلوقتي يا زوز. لا مفيش مروح. نروح. مش هو عايزين ايه اللي لا يا زوز هما جايين والله نروح العظيم دلوقتي؟ لا هو فعلا الجو يرعب. نروح. لا نلم ايه مالناش دعوه هو يقعد هو وعياله. لا يا زوز انا ماليش دعوه يا زوز. انت اقعد انت هنا وزينوا زياد وكلوا اشربوا لوحدكم واحنا مالناش دعوه. يعني انا دلوقتي بعد ما صرفت وكلفت ده كله عايز تسيبني وتمشي يا ادم؟ ايوه يا زوز نمشي يا زوز. لا يا باشا احنا قلنا يا جدعان من الاولى هنروح محدش هيمشي. هو انت مش سامع الاصوات؟ يا بابا اللي الكلاب بتاعت كتير الزوز؟ قوي يا زوز مش عارفين ايه اللي ممكن يطلع. واحنا في صحراء انتوا عارفين. ماشي يا زوز بس مش للدرجه دي يا زوز. ايه يا زوز ده؟ يا جدعان بصوا ما احنا هنا هنخش في الخيم دي كلها مفيش حاجه هتعرف توصل لنا. يعني الخيمه دي هتحمينا من الكلاب يا زوز. هتحمينا هنبقى جوه وهنقفل على يا نفسنا. عم اصوات غريبه وانا مش مطمن. خلاص بقى يا جدعان خلينا نشوي بقى. مش مطمن والله. يلا يلا نشوي. سامع الكلاب يا زوز؟ خليه براحته بقى. وانت بقى ايه بتخوفيهم اكتر؟ لا يا زوز والله كده اوفر بجد. ما تهزرش يا يا زوز. جدعان ده صوت لا. كلاب عادي. لا بقى انا تعبت. هنا من هنا؟ شوف الصوت منين؟ جاي من مين اللي بيهوى؟ ايه ده؟ هو ايه ده؟ من هنا. ايه ده؟ اهو بيهوى بقول لك. كلب اهو. هم بيهووا على الحاجه اللي طب عدت ماشي، يا طب زوز. ما هم بعيد يا كان. يا زوز ده والله الواحد يترعب انا كده اصلا. اشوف في ايه هناك تعالى. يا رب يا قطه. اهو اهو. ده بص عينيهم بتنور ازاي يا زوز بص عينيهم بتنور.
والله العظيم عينيهم عماله تنور. خلاص انا مشيتهم، تعالي. مشيت ايه؟ مشيت ايه في يومك ده؟ خلاص انا مشيتهم، مشي. بص خلاص. طب بقول لك ايه؟ النار بتروح الحاجة. ما تشيل بقى الرماد دوت. ماشي خلاص اهو. مت من جوه. يا زوزو خلص يا زوزو اهو بجد. طيب اعمل ايه ايه؟ ده يا كينج؟ هو ادم راح فين؟ ايه ده؟ ادم راح فين؟ لسه واقف هنا دلوقتي؟ انت بتهزر يا زوزو؟ والله ادم راح فين يا جماعه؟ يا ابني ما تهزرش. ادم فين؟ شوفوا جوه الخيمه كده بتهزروا يا ولا ايه يا كينج؟ شوفوا جوه الخيمه. يا جدعان مش من اولها كده تعملوا يا بقى. عم ما تهزرش. تعالى بتعمل ايه؟ بص والنبي. طب ينفع يعني يا ادم؟ يعني انت خايف تاخدنا كلنا كده؟ ما تهزرش تاني يا ادم. ها؟ انا ما بهزرش. طب تعالى اقعد بقى. اقعد بقى هنا، اقعد قدامنا هنا. ابتدت تولع اهي. اهي. ابتدت لا كده كتير النهارده. بتعملي ايه يا صغننه؟ بتعمل ايه ده؟ هو اللي هيحط الفراخ على دي النار. مام، دي مام، بيقولي دي مام، دي مام. انت بتعمل ايه جوه؟ دي بيتعمل بيها الماما. لوده خايف من الكلب؟ يا حبيبي ينفع يعني يا زوز بما يرضي الله؟ تعالي بس عشان الواد اللحظه خايف الحاسمه والله. بقى، تعالي. ايوه تبل كده. وسع الخبز. تعرفوا اجيب بانيه ليه؟ عشان عارف ان انتوا الاثنين بتحبوه. اي خدمه. ايوه. بقول قلت الوراثه هتقعد 100 سنه. صح جدع والله. يا حبيبي خايف من ايه؟ ما تخافش يا حبيبي احنا بص يا معانا. عيني مرعوب والله. ناكل وناكل. ده احنا اللي خايفين يا عم، ما تهدى. يعني احنا نخاف هو ما يخافش. كلكم كنتوا خايفين بس سامع الوقت سامع ده- اصلا سامع. بص الدنيا فاضيه ازاي؟ لا بس الكلاب عماله تهوهو ما بس. تنسوش ان الاجواء جميله. لا هي لأنكم الصراحه خايفين. الاجواء حلوه. نعم. ماشي اما يستوي اصبر. ارجع ورا يا زين عشان المحاريه ما تجيش فيك. ارجع ورا يا نون عشان الولعه. يلا بينا. يلا بقى احنا ايه يلا يا زوز. يلا يا زوز بقى. يلا. خلاص الريحه طلعت. الله. وقف استوت. ايوه استوت. يلا. أنا الله كنت يا دود. دلوقتي. شكلها يفتح النفس. امسك. هات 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 هات. خد. هم يكتبوا. انا كله خد امسك. حط هنا حط هنا. خد اهو. اضرب بقى. حط تاني، حط هنعمل تاني. سندوتشات. عبال ما ناكل ده يكون ده اتعمل. ماشي. ايه انتوا كلتوا وتقلتوا ولا ايه؟ الحمد لله تمام بجد تحفه، والاكل كان جميل وشربنا البيبس وانا تمام كده يا زوز. اتعشت؟ اليوم خلص بقى كده. وانا بقى كده. نروح. روح ايه يا عم، احنا لسه عاملين حاجه، انا هنخش ننام. نعم يا نوني. نروح يلا. يا باشا احنا هنقضي اليوم كله هنا، قلنا يا جماعه 24 ساعه هننام في الصحراء. حصل. 24 ساعة يلا ناجي. حصل. زوز ثواني نخش يا زوز. هننام. مين اللي ينام هنا يا زوز في المكان المرعب ده يا زوز؟ طب وايه يعني فيها ايه؟ مستحيل والله عمري ما اعمل كده. بص على كلب العمود. هبل. يا خرابي هيجي علينا يا زوني. يا خرابي يا زين هيجي علينا ياخدنا. لا خلاص يا ماما ما تخافيش. ماشي يابا أنا خلاص. كده كده يا جماعه، انا اصلا بعد الاكل تقلت وبتاع، وهخش انام انا والعيال. لا انت ربنا معاك، احنا والله عمرنا ما ننام هنا. روح انت. يعني انت هتسيبني وتمشي انام هنا لوحدي؟ اقسم بالله همشي. هو في ايه كينج وانتوا هتاكلوا هتمشوا؟ والله همشي. ايه ده ايه البيعه دي؟ ننام ايه؟ هو مش اتفقنا؟ ما اتفقنا. بتهزروش. احنا اتفقنا ان احنا هنقعد مع بعض اليوم كله. لا ما ننامش. اقعدوا معانا، اقعد معانا ما تنامش. لا انا تعبت وعايز اخش ما انام. تنامش يا زوز. اقعد يا زوز. لا انا هنام يا جماعه، في ايه وانا نفضل طول الليل سهرانين؟ طب خش. طب هقول لكم اسهروا انتوا واحنا من 5 وهنطلع لكم. المكان المرعب ده. لا خش. لا طب اقول لك على حاجه يا ادم، خش انت نام واحنا قاعدين. ماشي يلا تعالى. ندخل بقى خليكم قاعدين. ما ماشي. تخشوا تناموا هات شويه. لنا الفاكهه دي يا ابني ناكل. يلا ادخل يا زين، ادخل يا تعالى يا زين. زين يلا. ادخل يلا يابا جوه. تعالى يلا. ادخل يلا يا نوني. العب الاول. يلا تعالى. ادخل يلا. تعالي بقى خش يلا. اعرف ادخل لكم؟ اه. استنى لا شو بتاعتي. جنج. لا كينج هينام هناك، بص هينام عمال هناك. يقول لا لك سيب تعالى. كينج في حالها يا حبيبي، انا باكل برتقال. يلا خد الكرة العبوا بيه. لا يا حبيبي ناموا. خلاص احنا هندخل. هو مش عايز. بابا عايز ينام. لا يلا هننام. خلاص تعالى. احنا هننام. يلا. يا خروي. انا كده كده اصلا احنا في الخيمه عامل حسابنا وجايب حاجات لينا جوه هنا. ايوه بقى. يلا. بقول لك ايه يا ادم، معلش اقفل الخيمه بقى من بره عشان ايوه ما في تبانش الباب حاجة. خيمتنا علينا. عشان ننام بقى ونرتاح كده. قاعدين اهو. ماشي. يلا ناموا انتوا بقى. يا رب كلب يجي يعضكم. مفيش حاجه هتيجي تعضنا، خليك انت اللي خايف كده. باي باي يا ادم. ادم باي. الدنيا ضلمت قوي يا زوز. بس كده بصوا الدنيا كلها اتقفلت وتمام وزي الفل. يلا. ايوه. ايوه.
انهي شوف انت عايز ايه وخده. بس بصراحه بقى قولوا لاصحابنا ايه رايكم في الاجواء النهارده والفكره. هي الاجواء حلوه وكل حاجه يا زوز انا معاك، بس الجو يرعب. يرعب ليه؟ ما الدنيا جميله اهو قاعدين يابا جوه كده كده. عماله تعمل وحاجات مفيش- عماله تعمل. مفيش اي حاجه هتخش لنا ايه يا هنا أصلاً. دودة؟ عايز ايه؟ خد دي يا حلو. خد دي الشوكولاته اهي. شلاطه. عايز ايه؟ دي خد اهي الشوكولاته. افتحها بقى. اهو. يا جمل. هات حته يا لوده الماما. لا ليه؟ خد يلا. يلا بقى ننام يلا تعالى. يلا ننام يلا. تصبح على خير. ايه يا زوز هتهزمين قوي كده ليه؟ ايه ده؟ في ايه؟ ايه ده يا زوز؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هو في يا حاجه زوز، بره؟ في حاجه بره ولا ايه؟ يكون الكلاب. لا الكلاب مش هتهز الخيمه كده. امال ايه اللي بيعمل كده؟ يا رب ربنا يسترها يا رب. تعالى. تخيل. ايه ده؟ ايه ده يا زوز؟ انت سامع الصوت؟ ايوه سامعه. يا لهوي. لا يا زوز انا عايزه اروح. طب اهدي اهدي بس، ممكن هنخرج نلاقي كينج بره دلوقتي. لا يا لا كينج. لا لا يا زوز. يا يا كينج. كينج يا كينج يا ادم. ايه ده؟ لا يا زوز انا خايفه انا عايزه اروح. هو محدش بيرد علينا ليه يا كينج؟ يا لا لهوي. لا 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 يا زوز. يا ادم. لا لا يا زوز اللي عمال يعمل كده. بس ربنا يسترها بس، ما تخافش ما تخافش يا حبيبي. هنفتح دلوقتي. اصبري. يا زوز انا خايفه طب قوي ما من انا الصوت خايف ده. اخرج مفيش حد بيرد علينا. لا ما تخرجش. هنفضل محبوسين جوه كده هنا. الحق يا زوز الصوت عمال يقرب مننا. لا هتلاقي الكلاب يا زوز اللي بره. مفيش صوت، ده مش صوت كلاب. لا يا زوز لا لا لا. ما اكيد ده كائنات مخيفه دي، ولا مفيش اصوات كلاب كده. معرفش ايه الصوت ده. معرفش ايه الصوت ده يا زوز. تعالى هنا. الحمد لله الصوت هادي، واحنا لازم نخرج من هنا. شكل كينج مشي هو وادم معرفش واياد. صوتهم راح فين هما كمان. ايه ده؟ ايه ده يا زوز؟ ايه ده يا زوز؟ العفريت ده ولا ايه ده؟ لا يا زوز انا خايفه انا عايزه اروح. طب ما احنا مش هينفع نخرج وده بره لا كده. معلش دعوه انا عايزه اروح. انت اللي جايبنا هنا. طب ان شاء الله خير. يا ماما يا زوز انا عايزه اروح. ماليش دعوه. حرام عليك اللي انت عملت فينا ده والله. طب احنا لازم نخرج دلوقتي، لازم نخرج. ايه ده يا زوز؟ لا انا طب خايفه يا هنعمل زوز ايه انا عايزه دلوقتي؟ اروح. ايه ده يا زوز؟ ده مرعب، ده مرعب قوي. شكله وحش قوي يا زوز. ده بص شكله عامل ازاي. لا يا هنعمل ايه؟ زوز انا هنخرج عايزه ازاي؟ اروح. ماليش دعوه. انت اللي جايبنا هنا. يا كينج. لا يا زوز انا عايزه اروح. يا كينج. حرام عليك العيال مخضوضه وخايفه. الدنيا هديت بره. ايوه يلا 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 والنبي يا زوز امشي يلا. يلا تعالى يلا. افتح افتح. احنا هنجري على العربيه الاول. تعال. يلا يلا يلا. يلا يلا. كينج شكله مشي. تعال تعال تعال. يلا. يلا يلا يلا. يلا يا زوز. ايه ده؟ هم راحوا فين؟ ده شكلهم مشي. هم راحوا فين يا زوز؟ مفيش حد يا زوز. حد خالص هنا. ايه ده؟ هم راحوا احنا فين بقينا وسابونا يا لوحدنا. زوز جوه؟ ده بصي سابوا كل حاجه. طب بقول الحياة لك إيه؟ كلها موجودة والنار لسه بقول لك والعة إيه؟ والدنيا. يلا نلم الحاجه لا بتاعتنا لا ونمشي. لا لا يلا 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 مش عايزة يعني حاجة. هنسيب كل حاجة هنا؟ اه انا عايزة امشي يا زوز بالله عليك. اركبوا بسرعة اركبوا. اركبوا. تعال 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 هات العيال يا زوز. هات العيال بسرعة. هات العيال بسرعة. بسرعه قبل ما حاجه تجيلنا تاني. يلا يلا يلا. يلا بسرعة يا زوز. بسرعة. يلا الحمد لله. ينفع كده كينج وسيبنا ويمشي هنا معرفش لوحدنا؟ بيعملوا